بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ونرجو ونسأل الله عز وجل أن يبعدنا من الضلال، وأن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يجعلنا مباركين أينما كنا، وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لوموين نتي زجمرنايو أرستات مسناي رمضان بتتحازي زن آتينا ينزلنا معلتات عشر الأواخر من رمضان آتينا، ولله الحمد والمنة. الحمد لله على الصيام، الحمد لله على القيام، الحمد لله على التوفيق. إذن عسرت نايمج الرشا ليتتات ناي رمضان تندبل زائم انتايبلو علماء هي تاج الشهر، حنتي أخليل ناي ورحتات يا وخاتمته مزازمي، وهي أفضل الليالي على الإطلاق. أبو الدنيا تنزبل ليتتات أيونوتين تيلكا إذن عسرت نايمج الرشا رمضانين. أب أدماني ليلة القدر تركب، ليلة القدر دماني خير من 1000 شهر، كاب شح ورحي تبلز تحنت ليتي أبزن عسرت ليتتات ناي رمضان تركب ليلة القدر بالتيو. ليلة القدر شرفها الله رب العالمين كبرته بوا، ورفع قدرها التي أبو زركب كله دلع على جيرو ربنا عز وجل. طبعا فضل هذه الليالي بزعبازي بالليج أنا يزن عسرت ليتتات ناي رمضان ناي مجرش هازلوا ربنا عز وجل إنا أنزلناه في ليلة القدر. ليلة القدر القدر كلتا معنى له قدرها عظيم درجة العلي مالتيو. قال أي ترجم دماني القدر يقدر فيها كل أمر حكيم، كل أبتعمتتي زفت أم دماني كم بحدش ربنا عز وجل كابت خلقتها الدنيا إذا الدنيا زيها كي تخلقت كلا انتهي سخون كل نجارات المقادير تتصحيفيو أبلوح المحفوظ، أبلوح المحفوظ كل شيء تصحيفيو. لكن ربنا عز وجل من حكمته دماني عمت دماني أب ليلة القدر دما أبزع عمت زي أدما زين دفت سمائلو دماني دقنا دماني تقدير دماني زقبر له ربنا عز وجل. إمام ابن كثير مفسر القرآن انتايبلو هذه الليلة إذا ليلة القدر تبهيلا دلا العمل فيها خير من العمل في 1000 شهر ليس فيها ليلة القدر. شيح أوارح 1000 شهر شيح ورحي بجيكا ليلة القدر أوتيخا أبقى سراح كاب شيح أوارح تبلز إذا ليلة القدر. طبعا 1000 شهر قال علماء انتايبلو 83 عمت يخونا له 1000 شهر 83 4 ورحن يخون يبلو. بالنسبة مسنا ود سبع عمري رب العالمين حدا سب سني 8 عدمن تداهيبو نساد ماني كندي كوينا لا 83 يعني تعدميخا دارغانا بكلت ميتي عمتي بزحال كارلو مالتيو. حنت ليت تسرحا كابشح أوارح تسرحن نسا تبلز، هذا من فضل الله علينا. طبعا إذا بلزت ليتي سلزقونت فليتي سلزقونت دماني كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر. أبزن عسرت ليتتات زيادة كل جزء عبادة نيرسول بزوح نيرو، لكن زيادة بيناي كأي وسخو نيروم أبزن عسرت ليتتات زيادة اجتهاد قبر نيروم. ولهذا عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر
شد مئزرة إذن عسرت ليتتات نايمج أرشاك أتوان كلوا شد مئزرة حتى قوم يعتقوا نيرهم وأحيا ليلة ليت بملو إحياء أب عبادة يحلفوا نيرهم وأيقظ أهلا بيت سبوم دماني تسوء تتقاموا لزجيزي يبلو نيرهم شد مئزر كناية عن الجد والاجتهاد يعتقوا نيرهم مالسني زيادة عبادة يبزح نيرهم مالتيو كوادا كابتن كابنستو من رحيقهم اعتزال جيرهم أب عبادة راح يحلفوا نيرهم ولهذا أب رواية مسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر ما لا يجتهده في غيره أب كالي زي قبرو زنبرة عاري زيادة أبزن عسرت معلتات زياتن عشر الأواخر زن عسرت أب أنيم زيادة نبي عليه الصلاة والسلام تعرز قبرو نيروم وهذا يدل إذن تايزر الدأنا على عظم هذه الليالي إذن ليتات زياتن باللجأن عبي مخانو مالتي باركو من دحر كوينو كل مؤمن كل مسلم سبله سعرخ قبرالو كافتي أبقالي إوان تقبروز نبرك عباداتات حج دماني زيادة توسخولو قدلت انت داني روكا دماني حج زيادة تعرف تقبرال كمالتيو أبزن عسرت معلتات ويابتن عسرت ليتتات ليلة القدر الله ليلة القدر دماني النبي عليه الصلاة والسلام لهم تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان أبتن عسرت نايمج الرشاد اللوا رمضان أبن تخاتاتلوا ليلة القدر لهم عليه الصلاة والسلام تحروا ليلة القدر دماني كالي في الوتر من العشر الأواخر بفلا دماني أبتن وتر دلوا بمعنى بعلة عسران حادن عسران سلستن عسران حمشتن عسران شوعتن عسران شعتن تنوتر دخونا أب اندماني زيادة حجي عسران حادن اندحريلنا تا عسران حادن مسواعلنا مالتها يكونن لا تا عسرا مسواعلنا ناب عسران حادن توقح عسران كلتن مسواعلنا ناب عسران سلستن توقح لا نسنين تنوتر زبها لا مالتي طبعا تاليلة القدر رب العالمين إذا آيالو وسينو أين جرنا ولا نبي عليه الصلاة والسلام تحيك معناته انتاي بالعلماء من تندك سبات خلاص نسان دحر كوينا دكيسوم صلحو أبات راح تعرف قبريهم لا أب كله أبات تعرف تقبر أب كالي ويل تعرف من تنكجبر من تنكيسانفو تليلة القدر أبتن عسرت تطرح خمسة لا تنجيرونا بزيادة ما أبتن وتر زخنا تنجيرونا مالتي ولذلك كثير من الناس يظنون أنهم لا يدركون ليلة القدر إلا إذا رأوا علامة قال سب انتهي مسلو ليلة القدر سني أنا رأى أخواني بلكا انتهي زر رأي مسلو زخون نجر قال نجرسي كرئي له خيني سمع لا هذا خطأ زي كونن انتهي إذا أزد الليل دلو أبزن عسرت ليتازيات سعر قبر أبقى ليلة القدر الله خلاص قدنا يكونن قال برهان ديو يزخون نجر دي كترئي راح انتهي له اجتهاد سعر يا خات قبر تزلو اب ليله القدر انتهي انت اتباهلو ربنا عز وجل تتنزل الملائكه والروح له تنزل الملائكه والروح انا انزلناه في ليله القدر وما ادراك ما ليله القدر ليله القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكه والروح فيها ملائكة والروح دمان تايبلو علماء جبريل مالك ملائكة جبريل بإذن ربهم من كل أمر أوامر نيربيتي قدر حزم يوردو مالتهم ملائكتات يوردو لا ملائكتات بجز حزن لو أمريت معسيا أبتا ليلة القدر تقلولو مالتهم ليلة طبعا ملائكة وجودناتهم مركبناتهم أب خير يمزركوا ملائكة ولذلك حلق العلم ترى له خينو ذكر دقور سبات زعلهم ترى له خينو ملائكة متيم يكبوهم يوم صلاة بسجود سبات ملائكة تشهده أب تخير يوم إذن خير بركة سلزلوا ملائكتات ببزحي أبزالي تزيئة يوردوا مالتهم تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر
كمون ربنا عز وجل تايلو بسورة الدخان إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين له فيها يفرق كل أمر حكيم فيها يفرق كل أمر حكيم علماء انتايلو أبزا ليتزيئة أبتا ليلة القدر نعمة ملو انتاي زخو انتاي زكاتم كما كله رب العالمين كابت لوح المحفوظ ناب نافتي يعني ويا بسماء الدنيا نابو يورد مالتيو نعم فيها يفرق كل أمر حكيم نعم الدلو دوسن أبتاليتي أي وسن مالتيو ولذلك ابن كثير رحمة الله عليه انتايلو أي يقدر فيها ما يكون في السنة أبتاع يعني إذا عمت التئة زركب آجال ديو عدمتات نيسب ديو رزق ديو الأمور المحكمة كل نجارات أب أي والسنة بتاليت التئة لو قام الإنسان العشر الأواخر ترى حدا سبسني أبتن عسرت ليتتادلوا أبآتن كلن تدأ تسيئو سجد وقراءة القرآن وعبادة قبران لخوينو يقينا رخيبوا له مالتي لكن جهود كي قبركا صعر كي قبركا حلفك يقولون نعم إذن ليلة القدر زخونة ويفولي زخونة تزير أخو ويقال خمس خرية إلتا يكون كانت تسعر تاداني كل جزء تا ليلة القدر أبت العشر الأواخر الله سلزي تبهالي أب أنت راح تسيكا عبادات قبر مالتيو كابتي علامات أبقل أحاديث له تنقهو تدا استبهل كالا نتات صحي شعاع بالله كمزي برتو عين خازوق ويجرر تابوزح زي بالله نقهو تخون مالتيو تالي تتيا هدوء اللوا مخنياتو ملائكاتات ببزح سلزوردو يبرو مالتيو نعم إذن تيقندي سعرخ تقبريو تزد اللي مالتيو ولذلك ابن الجوزي انتايبل على عاقل التلبا مستوى على زبهال سني لا يشتغلوا بالعلامات علامة خمزدو ترائدو ويكمزدو اندابله بو يكون اندشاغل وإنما يشتغلوا بالطاعات تطاعة تقرد اللخا أبتالي أبتن عسرت ليتات ويعتكاف دي خاقير كاد اللخا ويقراءة القرآن دي خا ويقيام دي خاد اللخا نسو يخاق تري كتكاتاتولو زل كمالتي نعم كالي أقداسي زخونت أبناي ليلة القدر تتحازي حتى حتوتات قلي كابحوات وينزل تحاتت يالو هل ورد فضل الصدقة أو أعمال غيرها في ليلة القدر أبتاني ليلة القدر أبت العشر الأواخر سني صدقة ويدماني فولي زخونة أهلو دي زقبر زبل حتوتات بزح كثير زحتت مالتيو اتا ابزا ليلة القدر ويابزن عسرت اللي تتازلوا اتا اب شرع متيا زلا اب عبادة اب قيام كتحلف مخنيات النبي عليه الصلاة والسلام من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه له رب العالمين ابزا ليلة القدر كم زلا نجيرونا ابزن عشر الاواخر له امينو واحتسابا كابربوين اجر خركبي إلو انت دعا قيام غيرو حجي قيام دما ان شاء الله زياده ويمكن قلت انا طرح بصلاه يكونن كوفيل كاوي ذكر الله انت تقبر الله انك قراءه القران انت تقبر الله ازي خمسه عينت زحلفو غفر له ما تقدم من ذنبه اذا حلف ذنبها يغفر لك وهذا هو شهر ازي تا كابتن اشهر نص فضل ليله القدر تذكرها دلا ازي ايا مالتيو لكن ماذا يعني قيام ليلة القدر؟ قيام من قام قبل خلوص انتهي مالتيو هل صلاة راح ديا انت دايلنا؟ لا انتهي ابن النووي رحمة الله عليه المراد بقيامها إحياء الليل تاليت سياسني أبي عبادة ختحلفو مالتيو صلاة ديو دعاء ديو ذكر ديو قراءة القرآن ديو تدبر تفكر بآيات الله ومخلوقاته ديو المهم بعبادة أنت دا تحرفها لخاقينك إذي آياتها من قام ليلة القدر تبحال مالتيو قيام ليلة القدر يحصل بإحياء معظم الليل
حجي ليلة القدر تباهلا لا خبتات حيت عرب الله جميركا كساب زوجح ليتي يزلو إذن تزبزح كفلي نيتا ليتتيا أب عبادة تحرفو مالتي كم جزء هم زبلنا وي قرآن تقرأ تخيل كادماني تزبل زي أب صلاة كوينكا نوح سورة تقرأ ويدماني أب جماعة كوينهم تهجد تسجد دماني مساعتهم كوينكا تسجد مالتي قيام ليلة القدر يبلو ابن رجب رحمة الله عليه يشمل الصلاة مسؤوتيو تلاوة القرآن أتويو دعاء ذكر الله تفكر وكل عبادات ترب زفوتو أبو أتويو شيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه تايلم قيام الليل يكون بالصلاة وهو أفضل بالأفصلات كتحلفو نساء تازبلت أتيا لكن يلو لو اشتغل الإنسان بالذكر ولا ذكر الله أنت لا أقبر له سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله يبل أو قراءة القرآن ويقرأ له أو الدعاء دعاء يقبر له فإنه داخل في قيام الليل أبت قيام الليل من قام رمضان دبل أبو أتوي هذا خمالتي نعم فولي دعاء خنتيا له نزبل دماني دعاء عائشة رضي الله عنها أن رسول حديثاتهم يا رسول الله إن وافقت ليلة القدر قات أمن تدعى ليلة القدر كوينسني تا زقبر الدعاء نقروني إلاتهم ماذا أقول انتهيك بالمسؤولتهم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني زبل زيادة دقاق محجي أبس العشر الأواخر اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني زبل يعني تبزح مالتي كالي ليلة القدر ما انت تركب دمان تزبلت او اعتكاف تقبرها مسجد الاعتكاف كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف هذه العشر زين عسرت لي كترفان كلها النبي عليه الصلاة والسلام اعتكاف قبر نيرو عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله كابزا الدنيا زي أكساب في الليل نبي عليه الصلاة والسلام إذن عشر الأواخر باعتكاف يمدح الفوان يرون الاعتكاف سنة مؤكد فتو زخوني انتاي مالتي اعتكاف عم مسجد تأتو نمثالي تزبلت عسرتي انت لأخوينو عسرة معلتي مسؤمنا ناب مبل عسران حدن توقع حلا ليتي نام مسجد تأتو كساب عيد زخون أم مسجد تتسنح مالتي خلاص أبقى فيلك تراح قراءة القرآن عبادها تعرف تدكس مليس كادماني والقرآن كاتقرر كم زندا قبر كاتعرفو ازيتي اعتكاف سبها المالتي تعتكف المداومة يعني النبي عليه السلام انتهي الدليل تالو أجرو خنت لأنها تأجرى تا تذكر الله مداومة النبي عليه الصلاة والسلام أبقى يعني كساب مجرشة خاب الدنيا زفليو أيو قارطون يمنيرو إذن تايرد أنا فضل كم دلوه مالتيو اعتكافه ناي نبي عليه الصلاة والسلام نمنتهي اعتكافهم نتا ليلة القدر نخرح ويلو حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه انتهي لهم اعتكف رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام اعتكاف فيهم العشر الأول من رمضان تنعسرت ناي رمضان اعتكاف كيرو عينت أول ناي رمضان عسرت رمضان بتقدم الدلو عسرت ثم اعتكف العشر الأوسط دحرايد ما تنعسرت ناي ما أكل الدلو دماني اعتكاف كيرو ثم قال بدحرين تايلم إني كنت أعتكف هذه العشر ألتمس هذه الليلة ثم تبين لي أنها في العشر الأواخر تنعسرت ناي فلما اعتكاف كيرو ليلة القدر ترخب كيله ملي سدما تنعسرت دماني اعتكاف غير عسرة معلت غيرهم حجي لهم لكن حجي أبزن عسرت اعتكاف دقبرن الساعة أبقى دلات ليلة القدر لهم ثم تبين لي تنجرني أبتن عسرت نامج رشابو يأكو دلات ليلة القدر لهم إلو رب العالمين نجرني تبين لي أنها في العشر الأواخر فمن أحب أن يعتكف فليعتكف حجي اعتكاف زدلي اعتكاف يقبر أبين يا دلا تا ليلة القدر يلوم النبي عليه الصلاة والسلام أبتن عسرته ولذلك علماء انتهى لهم فضل الاعتكاف
فضل ناتو باللجوء ثابت بعمل النبي صلى الله عليه وسلم ومواظبته عليه. النبي عليه الصلاة والسلام تخاتات لهم زي قد فوازنا بورو عبادة اعتكاف يعني را. ولذلك ابن القيم رحمة الله عليه انتهى يبلو مقصود الاعتكاف كاب اعتكاف انتهى يزيد اللي عكوف القلب بالتالي بخاصني أب حادة وسن كتكون نابرب بترح على الله كل نجارات قديفكا نا الدنيا دشاقل قديفكا أبتا نابرب ترح زك قراربك عبادة كتفلي أبات راح كتبحت إزي آياتها اعتكاف تبهال مالتي. اعتكاف طبعا عبي مدرسة تربية مغنياتو كل نجارات قديفكا خلاص أبقى خوينكا ذكر الله تقبر قراءة القرآن تقبر تدخمكا تدك اسم الإسكاد ما أنت سيكا هذا مغنياتو زرأي بالكا تتأمت يبلكا بزحي كي تزاربكا يعني بعبادات راح كتحلفن كلها حجي مقارتنا عبادة أو يختفلت مالتيو. إذن عباي ناي عبادة كونتات كتفلت انت الأدليخا دبلت اعتكافيو. اعتكاف كل أوان كتقبر تخيلي خابز خونة اعتكاف قالو لكن تزبلت أبتن 10 الأواخر من رمضان كون كله مالتيو. نعم. ستنا عائشة مو 10 انت ليلة القدر رئسني انتاي قبل مسولتهم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني بليخ قبلوان كله إذا دعاء زي أمرز قبلوا مليسهم النبي عليه الصلاة والسلام كنقروان كله لأن العفو اللهم إنك عفو نسخاسي عفو بهالاي محاراي إخا يا رب تحب العفو عفو زبل وانت فتو عفو دما نسخات بلي خامالت محو الذنوب ذنبي محارني سترلي أي تحزلي بيت ذنبي زلوا عباي دعاء أزياء اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني تبل مالتي. طبعا سلفنا الصالح كم قدامت زنبورو إذا 10 الأواخر بفولي يبدر إيوانيرو. ولذلك سفيان الثوري رحمة الله عليه انت يبلو أحب يعني تزتفت وناتي تزدليو يعني تزتمنيو أبزن 10 الأواخر كبتصح أن أجتهد اجتهاد كجبر عبادة كجبر إذن 10 تزياتن تزتفت وإن نير النباي كمو دماني نبيت سبي دماني كتسئن أبا دماني عبادة كجبرني لهم كلهم بزحات علماء إمام الزهري قبيلهم عجبا للمسلمين يلون أي مسلمين نجرسز قرم يلو تركوا 10 الأواخر تعسرت ليتتات نبي عليه الصلاة والسلام اجتهاد قبروا له اعتكاف قبروا له زنبورو نعو قد فمسني أبكالي شغل قال يبلو له زقرم يبلون يرو. عمر بن الخطاب إذن عسرت كأتوان كلوا كل كنتاتهم بعبادة امدح الفونيرو من بيت السبومين تسؤوا نابولو دماني يذكرون يروم بل قرآن يقرؤوا أتاب سورة طه زلا وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها نقولوا نبي تسببين يزخخرون يروم. نعم يعني بحيلكم كان تبلت نقروب تذكرهم ترح خدلك مالتي قال له مسقول عتود بأس تتسؤ نابله ويقال لا نسخة مذكر ترحي وما على الرسول إلا البلاغ المبين. نعم. تي أفضل الأعمال كم تزبلنايو أبزن أبي اعتكاف وين انت اللي خاوينكا قيام الليل مستمع خوينكا تسجد تهجد تسجد قرآن تقرأ دعاء تقبر استغفار تقبر إزي تي أبي اعتكاف دلو فضل مالتيو. إذن 10 الأواخر نايمج الرشاء بس إحنا عندنا ناي رمضان دبلت سائل ولذلك دبزح حفصلات نويح سجود غيركا نويح ركوع غيركا رب سبحانه وتعالى تعظيم تقبرلو تي زنبتاتي محرني تبللو دعاء تقبرلو. إذن بزحناين زلنا نايمج أرشا رمضانين نسأل الله عز وجل أن يبلغنا ليلة القدر وأن يوفقنا لقيامها إيمانا واحتسابا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك
اللهم تقبل منا الصيام والقيام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. اللهم حسن ختامنا. اللهم اغفر لنا ولإخواننا ولأخواتنا وأمهاتنا وأبائنا، إنك على كل شيء قدير. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.